سحابة الجرف دحين تحيط بنا سبحان الله، تحتها برياح سطحية لا إله إلا الله. شايفين؟ والله مرة مخيف، لا إله إلا الله. اليوم الاثنين، الاثنين واحد 1/2/1441. شايفين أخبار كيف نازل؟ لا إله إلا الله، غبار أسود مخيف جدا، بس المشكلة الرياح السطحية دي هي اللي تشيل السحب. لا إله إلا الله، الله يرحمه، الله يرحمه. شايفين ما عاد أشوف شيء، وصل. لا إله